صباح الخير. المهم نتمنى انكم تكونوا مزيانين، تكونوا بخير. غدوزوا معايا هاد النهار كامل نشوفوا كيفاش غادي يدوز ان شاء الله. البنات ناضوا باش يوجدوا راسهم المدرسة، وهذه ناضت حتى هي. شوف bonjour. Bonjour. مزيانه، كلشي بخير، مشاكل على الصباح. المهم نتمنى انكم تكونوا مزيانين، تكون الامور بخير. عرفتي حنا مابقيناش كنقدروا نتمشاو في الدار، والا ما رديناهاش البال فيما مشينا كنعثروا فيها. فين راه؟ شوف لينا bonjour. شوف شوف ضيا مسكينه جالسة كتلبس حوايجها، تلقات راسها طلعات فيها. كحزي لينا حداها تشوفي. شوف شتي هاي دابا غادي تمشي وتطلع في لينا. يلا المهم انا فقت مازال باش عكاكتي. وجدت البنيتات الفطور غادي يفطروا بزاف باش يمشيو للمدرسة. كتصبح الصباح كنصبح هاد l'énergie اللي عندها عندنا، ياك حنا كنصبحوا طافيين. شوفوا شكون فاق بكري مع 6:30 باش يحفظ. التاريخ. دابا كنحفظ الرياضيات وعييت. فقت مع 6:30 وبدات كتحفظ، وجبت لها ملايه وجات لهنا باش ما تفيقش ضياء، ياك وتبقى حدايا. يلا كملي اختي كملي، يلا باش تشعي وتفطر وتمشي. فاقت حيت راه الوقيته الفياقه هادي. يلا فين وصلتي؟ مزيانه؟ باقي لي غير هاد الجزء الاخري. يلا انا جيت وصلت الفتيات انا وياها ماتشي. شوف عرفتي كيفاش كتصبح في الصباح واحد ال caractère بوحدو. مزيان فرحانة حيت مشى للمدرسة، تتمشاو l'école. جمعت هاد البيت هنايا ما كنقيسوش لان ما عرفتش فين غادي يديروا الكسوة ديالهم وداكشي. المهم حطيت لنا النوسات هنايا. بغيت نوريكم واحد اللعيبة. شوفوا لينا قالت لك درت هذا cadeau ديال ضياء د عيد ميلادها. شوفوا عافاكم لينا هذا قال لك كاغيط ديال الحمص. المهم ما عليناش، بغيت نشاوركم في واحد الحاجة. حاسه هاد البيت ناقصاه شي حاجة، شنو هي ما نعرف. المهم نتوما في les commentaires قولوا لي شنو ممكن نزيد للبنات في البيت. حاسه طافي، بغيت نعلق هادوك حيت من نهار سكننا ما علقتهمش، نحفر لهادوك في الحيط ونعلقهم ونركب داك الضو. قولوا لي اقتراحات ديالكم. ايوا جيت باش ننشر. المهم جالسة كنعاود لكم قصة حياتي. انا فين ما نطلع للسطح راكم عارفيني دابا، اللي عارفني علاش طالعه للسطح يقول. المهم ما كنطلعش باش ننشر، كنطلع باش نشوف هذا المنظر. عرفتي واحد الجو ما عرفتش ما فهمتوش، غايم وسخون، وملي كتدخل للدار كيجيك البرد. المهم ما عليناش، انا جالسة كنشارك معكم النهار كيما هو، ما راكم عارفين. البنات جاو تغداو، احسن حاجة هي فاش كيجيو كيتغداو بكري، وخليتهم غادي نهبط انا وياكم باش تعرض علينا ضياء حيتاش اليوم عندها نهار ديال العراضه. وصافي لينا حتى هي راه جالسة كتخدم. ال calme والله الا حاسه بال calme مزيان. اجي اختي اختي دابا الدري اللي جالس كيشوف هادي يقول لك اختي شتي الجو عندنا كيفاش داير. ايوا صافي بحال ديما ننشر ونهبط ونمشي ونكمل هذيك الحياة ديال الامهات الشقة وداكشي. واحد البنت دابا انا عاد تقابلت معكم مع الشمس، واحد البنت قالت لك ما كتصوري الناس ما كتجفي وداكشي. اختي نصورك في الجفاف ما فيه ما يتصور، نكتب عليك. انا فاش كنكون كنجفف ما كنكونش عاجبني الحال، ما حاملاش راسي وما كنحملش الدبانه دوز لي حتى تنشف لي الدنيا. المهم ما ماشي شي حاجة. هاي جالسة كتقرا، طلع هنايا شو قالت لك؟ تناقرنا انا وياها. علاش تناقرنا انا وياها؟ وضياء مخات تخاصمت معايا حيت كتبت لها في واحد الورقة في الكتاب ولا ما سحبنيش الدفتر مرقم، كتبت لها في واحد الورقة ما عجبهاش الحال. المهم وهاد الغزالة هادي علاش تخاصمنا انا وياك عاوتاني؟ نتوما بغيت نعاود نكتب تعبير. مشات خاصها دير واحد، قولي شنو خاصك ديري؟ قصة، خاصها دير تعبير كتابي يعني قصة خيالية. نوض نتينا كتبي directement في double feuille. قلت لها انا لا ما خاصناش نكتبو directement في double feuille، خاصك تكتبي في الوسخ وتعطيني انا نصح لك وعاد تكتبي في double feuille. قالت وانا كتبت في double feuille وانا ما عنديش كيفاش غادي ندير نعاود. قلت لها لا اصلا كل ما عاودتي كتبتي كل ما كان حسن الخط ديالك يتحسن. قولوا لي عافاكم هاد الهضرة واش كاينه ولا لا، ياك؟ Doesn't make sense. ودابا ها هي دي جالسة كتناقر معايا. المهم هي غادي تكمل التمرين ديالها. هذا مشى bien sûr خاصني نلصقو وضياء في البيت بوحديتها لان فاش كيجلسوا حدا حدا ما كيتفاهموش، ياك؟ كيبقاو كيتناقروا. وما يصحهاش جلس حدايا في الكوزينة حيت انا اقرقبو في الكوزينة. صافي جمعت الدار، قاديت، تغدينا الحمد لله. واحد la vidéo غادي تنزل عند لينا وضياء دابا. المهم هادي غادي تكونوا شفتيوها قبل حيتاش درنا مقالي في القطيطه ياك. المهم واخا هكاك تصالحنا معاها في الاخر. يلا هو نمشيو نكملوا انا وياكم ال vlog ديالنا ولا روتين اللي بغيتو. هيا مينو هيا مينو هيا مينو. نعس بالوقت ولا بلا وقت؟ شكون هادي؟ شوف كتعجبني فاش كتنعس كتجي بحال سخفانه هي كضيع. خليها ما تقيسيهاش ما تقيسيهاش، كتبقى فيا فاش كتنعس مسكينه. الا شفتيها تقولي دريويشه، ولكن غير كتنوض عندنا ما يمكنش. كتخبشنا يدينا فين ما كيجيو يديها كتخبش. نشوف اليديدات ديالك، نشوف، شوفوا على اليديدات، شوفوا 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 نشوف عندك اصلا قصيورين الضفار. المهم البسه ديالي تمعيت كان كيهضر عليها، بقات داخله ليا في دماغي خاصني نمشي نقطع، وكانوا عندك قصارين غادي غير تزيدي. يلا اختي سيري خلي هادي تنعس. شوفوا اللي ناعسه ما عندها لا مشكل لا مدرسه لا حتى شي حاجة تبعها، ياكي سعداتها سعداتها. انتينا ماشي سعداتك؟ non خاصني نمشي للمدرسة. المهم راها عرضات عليك حتى physique. انا déjà حافظاها ولكن عرضتي عليا. اجي قدامي شوفوا مخبعاها. شو قلت عرضت عليا؟ شنو عرضتي عليا؟ SVT. انا مؤخرا رجعت كنسى والله الا كنقول الهضرة 70,000 مرة. ولينا حتى هي راها واجدة. شوفوا جات ما بين 12 و 2 كتبدل. ما تضحكوش عليا، هذاك الكرتون من نهار لينا كنت كدير داك التخربيق الصباغه وهو باقي تما كل نهار كنقول نخرجو مازال ما كتبش. صافي جمعت هادشي اللي كاين هنايا. نقول لكم واحد الحاجة، المهم ساليت شغلاتي، قديت شحال من حاجة، مرتاحة كلشي بخير. بنيتي ترجعوا l'école، غادي نتسنى ضياء دابا تجي حيتاش عندها غير العراضه، وديك الساعة انا ويا ضياء غادي نديرو شي programme، نشوف ضياء شنو باغا دير، واش باغا تخرج، واش باغا غير نكسو انا وياها في الدار نتفرجوا شي شوية ولا شنو غادي نديرو. حيتاش هاد الايامات تلف لي الشغل، ما عرفت نخرج ما عرفت نجلس. المهم فيا داك القنت ديال باغا نخرج وفيا داك العكز ديال ما قاداش نخرج. المهم وفي نفس الوقت غادي نصوروا شي فيديو la chaîne ديال لينا وضياء. والناس اللي كيقولوا لي على ضياء علاش ما كتنزلش عاوتاني، ضياء مزيره مسكينه حيتاش المدرسة هانتوما كتشوفوا عندها اليوم عشية خاوية، واخا هكا قالوا لها تجي تعرض، والبارح عاوتاني نهار الثلاث عندها عشية خاوية وكيقول لها تمشي تعرض. المهم مزيره. وفاش حطات لكم في الانستغرام انا دخلت شفت واحد ال story حطاتها قالت صوتوا شنو باغيين، واش باغيين دوك ال shorts اللي كانت باغا دير هي، واش باغيين les vlogs، واش باغيين اليوميات. الاغلبية قالوا لها باغيين اليوميات. المهم لا اسمحوا لي، الاغلبية قالوا لها باغيين ال vlog وصافي. هي قالت غادي تفلوغي، ولكن غير انا مخليها على خاطرها تكون هي صالحه. المهم كانت هذه هي la vidéo ديالنا، شاركت معكم غير نهار ودا حطيتكم فيديو. اليوم غادي نحط لكم فيديو، وانا غادا قررت انني غادي نبدا نحط كل نهار اليوميات ديالي، bien sûr الا قبلتيو عليها. نتوما خليو لي ديك الساعة commentaire، قولوا لي شنو الراي ديالكم انني نبدا نشارك معكم نهارات بحال هكا، يعني نهار عادي كما هو. وشعري ما بقيتش كنبغي ندير شعري السخونيه، لا lisseur لا سيشوار لا والو، بخليها طبيعة ربيعة. المهم كما هو هذه هي la vidéo ديالنا. عافاكم ما تنساوش انكم ديروا j'aime باش تشجعوني، خليو لي شي commentaire كما بغا يكون، sûrement غيكون مزيون بحالكم. وديروا دويره عند la chaîne ديال لينا وضياء، راه عندهم فيها اي حاجة تتمناوها. كنخرج الزنقة كنتلاقى الناس كيبداو يقولوا لي علاش ما بقيتوش كتحطوا، حنا كنحطوا، راه نتوما اللي ما كيوصلوكمش les vidéos حيتاش اليوتيوب فيه شي تخربيق غادي نعاود لكم من بعد. الناس اللي عندهم la chaîne راهم فاهمين. donc شكرا بزاف ليكم، نتلاقاو انا وياكم غدا ان شاء الله. وإلا شفتوني ما حطيتش شي فيديو عافاكم اني ما اجيو قرصوني وزيروني وقول لي واش هذه هي الكلمة، حيتاش المراة هي الكلمة. نتلاقاو على خير وبسلامه.